الجزائر دولة غير مديونه، ما عليها حتى فرنك ديال الدين، درهم واحد سنتيم ديال الدين ما عليهاش. بينما المغرب لا سيادة له، لا سيادة له، ما عنده حتى سيادة، ما عنده المغرب حتى سيادة، كله غارق في الديون، كله غارق في الديون. المغرب لا سيادة له، المغرب كله غارق في الديون، المغرب ما يقدرش يتحمل تكاليف حرب. الجزائر راه ما عندهاش سنتيم واحد ديال الديون، لا سنتيم واحد ما كاينش. المغاربة اللي خدامين في الجزائر 35 ألف مغربي، هادو اللي مصرح بهم، اللي قانونيين وكذا مصرح بهم. ما هي الحقيقة؟ الا باش بحثنا في الحقيقة ولقاو اللي ما عندوش الاوراق واللي كذا وهذوك اللي ما محسوبينش، غادي نلقاو واحد 50 ألف مغربي في الجزائر عايشين، كياكلوا، شاربين، كذا، وكيصيفطوا لوالديهم الفلوس. شحال الجزائريين؟